غير عيب عليكم، اقسم بالله غير عيب عليكم، راكم تسرقوا في tuyau تاع الغاز. والله غير عيب عليكم. ما عرفناش اذا نهضروا على هذا الشيء ولا نسكتوا عليه. السيد عنده 5 شهور ما جاش يقدر، ما قدرش يدخل الباب تاعو. شو كسروا له كاع مفاتح، شو جاو سرقوا له tuyau تاع الغاز. وشو كيفاش خدموا له خاوتي، شوف شوف شوف، غلقوا له ب la sécurité. وايوا هاو كيف دخلوا ليه، هاو من ديال دخلوا ليه، راك تشوف، فتحوا له الباب تاع، دخلوه من هنايا من ال troisième étage، دخلوه منه. ولا غير عيب عليكم يا خاوتي، شوف زوالي، اقسم بالله غير زوالي مطرب عليه. كسروا له الباب تاعو، ما كسروا له الباب ما والو. شوف ولا غير عيب عليكم. اوف تاع يا خويا، ها طلعوا له من ال troisième étage، كيف طلعوا تحيل واحد فوق واحد فوق واحد حتى لهنايا. ها يا خاوتنا ردوا بالكم، ردوا بالكم. عندك سكنه هكا غير débaraudage وخدم الباب تاعك.